نبداو نشوفوا اليوم الدرس ديال الدوال اللوغاريتميه ln de x. الدالة علاش غادي نتكلموا هي الدالة f x تساوي ln ديال x. Alors اول حاجة نشوفوا هي مجموعة التعريف. هذه مهمة بالنسبة للدوال اللوغاريتميه لان خاص هادشي اللي بين القوسين ديال ln de x يكون دائما موجب قطعا. Donc غادي نكتب هنا ما بين القوسين موجب قطعا، يعني بالنسبة ل ln de x خاصنا يكون x أكبر قطعا من صفر، يعني x ينتمي إلى R plus étoile. يعني بالنسبة للدالة ln de x df هي R plus étoile. بالنسبة للدوال الأخرى مثلا إلا لقينا g لي x تساوي ln ديال x مربع ناقص 2 x ناقص 3، إذن هاد النوع ديال الدوال غادي خصنا نديرو نفس الفكرة، خصنا ما بين الأقواس يكون موجب قطعا، إذن x مربع ناقص 2 x ناقص 3 أكبر قطعا من صفر. نحلو المتراجحة وهي اللي غادي تعطينا الحلول ديال هاد المتراجحة هما اللي غيعطونا df. Donc هاكا غنخدمو. OK alors باش تبان لينا واحد شوية ديال الدالة ln de x نعطيو منحى ديالها. Donc منحى Cf. Alors المنحى ديال الدالة ديال ln كيكون بحال هكا، هنا عندنا x، هنا عندنا f ل x، والمنحى ديال الدالة ln كيجي من هنا وكيطلع شوية بشوية بشوية، كيقطع فواحد النقطة وكيمشي نحو زائد ما لا نهاية. وهنا غادي نلقاو في هاد الرسم هذا عدة نقط مهمة، غنلقاو هاد النقطة هادي مهمة، وغادي نلقاو واحد النقطة أخرى تقريبا هنا. Alors هاد النقطة هادي هي النقطة اللي الأفصول ديالها واحد، يعني x يساوي واحد، والصورة ديالها هي صفر. النقطة الثانية اللي مهمة عندنا هي في العدد E، والصورة ديالها هي واحد. وكيبان لينا أن الدالة ln de x هي تزايدية قطعا، دائما غادي وكتكبر. إذن انطلاقا من المنحى غادي يبان لينا أن ln ديال x يساوي واحد، هو هذا يساوي صفر لأنه الصورة ديالو هنا ln ديال واحد يساوي صفر، ln ديال العدد e هو واحد، بين قوسين العدد e كيساوي تقريبا 2.7 et cetera. غادي نشوفو هاد العدد e في الدوال الأسية l'exponentielle. من جهة أخرى انطلاقا من منحى Cf كيبان لنا أن النهاية عندما يؤول x إلى zéro، وبالأحرى zéro plus، يعني في هاد الجهة هادي f لي x كتمشي vers ناقص ما لا نهاية، يعني limite ديال ln de x عندما يؤول x إلى صفر. زائد تساوي ناقص ما لا نهاية. وعندما يؤول x إلى زائد ما لا نهاية، ln de x كتبقى غادي طالعة للفوق، إذا غادي تمشي لزائد ما لا نهاية. إذا أن limite ديال ln de x عندما يؤول x إلى زائد ما لا نهاية تساوي زائد ما لا نهاية. هاد المعلومات كلها جبدناها فقط من Cf، يعني الا حافظين هذا الرسم هذا ديال Cf في دماغنا وكنعرف رسمو chaque fois، كل مرة رسمنا غادي نقدروا نجبدو هاد العدد هادو. ملي كتلف علينا واش ln ديال واحد تساوي صفر او لا ln ديال e تساوي صفر، كخصنا نرسموه باش يبان لينا. ثم حاجة اخرى كتبان لنا من المنحى ان الدالة ln de x تزايدية قطعا، يعني من ناقص ما لا نهاية غادي كتكبر حتى زائد ما لا نهاية. إذا نكتبها الدالة ln de x دالة تزايدية قطعا على المجال التعريف ديالها اللي هو R زائد نجمة. وندوزو لبعض النهايات اللي كنعرفو عليها. Alors باش نحسبو النهايات ديال هاد الدوال اللوغاريتمية كنحتاجو واحد المجموعة ديال النهايات كنسميهم نهايات اعتيادية ديال ln. Alors الأولى هي ln ديال x enfin limite عندما يؤول x إلى صفر زائد ديال x في ln de x، هاد النهاية هادي تساوي صفر. النهاية الثانية عندنا limite ديال ln de x على x عندما يؤول x إلى زائد ما لا نهاية تساوي حتى هي صفر. تقدروا تردوا البال ان في الكتاب باش كنكتب ln de x ما كنديرش الاقواس، ولكن الا عندي ln ديال x مربع ناقص جوج x زائد 3 خاصني لا بد ندير دوك الاقواس باش نبين انهم راه داخل الاقواس. ثم limite ديال ln ديال واحد زائد x، مثلا هنا عندي واحد زائد x داخل ln، donc خصني ندير الأقواس على x عندما يؤول x إلى zéro. طبيعة الحال zéro plus non هنا ما عندناش، فقط zéro يساوي واحد. ثم النهاية عندما يؤول x لواحد ديال ln ديال x على x ناقص واحد حتى هي تساوي واحد. وهادو عندنا أربعة ديال النهايات اعتيادية بالنسبة ل ln de x، خاصنا نكونوا عارفينهم وعارفين كيفاش نطبقوهم. التطبيقات غادي نشوفوهم في التمارين، لكن هادو خصنا déjà نكونوا عارفينهم وحافظينهم. Donc هادو نهايات اعتيادية. ثم خاصنا نعرفو حساب الدالة المشتقة. ديال ln de x هي لأن ln de x prime. تساوي واحد على x، المقلوب ديال x. وإلا عندنا ln ديال u prime تساوي u prime على u، يعني هاد الدالة اللي كاينه لداخل كتخرج واحد المشتقة ديالها على شكل u prime على u. وعندنا واحد الخاصية صغيرة كنستعملوها هنا، كتهم بزاف التلامذ اللي في sciences maths، كنستعملوها بزاف، هي ln، المشتقة ديال ln القيمة المطلقة ديال u prime هي أيضا كتساوي u prime على u. نقدروا نبينها بطريقة سهلة، ناخذ u موجبة u سالبة، الشرط فقط أن u لا تنعدم. خصنا هاد اللي لداخل لا تنعدم. هذا هو الشرط. وهذه مثال ديالها فاش كيعطيونا مثلا g ل x، حسب الدوال مثلا ديال x ln ديال القيمة المطلقة ديال 3 x مربع زائد 4 x. Donc إلا عطاونا هادي وقال لك g prime ل x اشنا هي، كنستعملو هادي. إذا هادي قلنا الأكثرية اللي غادي يستعملوها التلاميذ في sciences maths، في SVT، في sciences physiques غالبا كنخدمو بهاد جوج هادو فقط. ثم ندوزو لبعض الخصائص ديال هاد الدالة. Alors نبداو بالخاصية الأساسية، كنسميوها خاصية أساسية ديال ال logarithme népérien، هي أنه يحول الضرب ولا الجداء إلى مجموع، وكنكتبو على شكل ln ديال A في B، هنا عندنا جداء A في B بين قوسين ln يساوي ln ديال A زائد ln ديال B. هنا عندنا جداء حولوا لنا ln إلى مجموع. إلا كان عندنا قسمة ln ديال A على B كيحولها لنا ln إلى فرق ln ديال B. هادو هما الخاصيات الأساسية، كنستنتجو منهم واحد جوج اخرين كينفعونا. إذا من هاد جوج هادو غادي نستنتجو واحد جوج اخرين. ln ديال واحد على A يساوي ناقص ln ديال A، يعني ln ديال واحد على جوج تساوي ناقص ln ديال جوج. ديال واحد مثال ديالها هو هذا ln ديال جوج. و الخاصية الأخرى هي ln ديال A أس n تساوي هاد ال n هذا كنطبقو في هادي ديال الجداء A في A أس n هي A في A في A في A في A، إذا غتعطينا ln ديال A زائد ln ديال A زائد ln ديال A، إذا غادي تعطينا n في ln ديال A. يعني مثلا ln.